السلام عليكم. في الحلقة دي مش هنتكلم عن المعجزات، لأن طبيعي إن المعجزة تكون عجيبة وغريبة وخارقة للعادات، وإلا ما تكونش معجزة. لكن هنتكلم عن 3 أشياء أو معتقدات أو طقوس أو عبادات ممكن ما تكونش متخيل إنها موجودة في العصر الحالي، وده لأنها عجيبة وشديدة الغرابة. الغريب أكتر إن المعتقدات دي ما هياش معتقدات لأديان غريبة زي الهندوسية أو البوذية أو الجينية مثلا، لكن كل المعتقدات اللي هنتكلم عنها النهاردة موجودة في المسيحية. هيراكليز مش مجرد دور في مسلسل أو فيلم. هرقل أو هيراكليز هو بطل من أبطال الأساطير اليونانية القديمة، اللي بتقول إن هرقل أو هيراكليز هو ابن الإله زيوس والإنسانة الكيميني، وهو إله وإنسان في نفس الوقت. الغريب بقى إن المسيحيين حاليا بيؤمنوا بشيء قريب جدا من ده، بيؤمنوا إن المسيح عليه السلام هو إله وإنسان في نفس الوقت. ولدته إنسانة اسمها مريم عليه السلام، وعاش مع البشر 30 سنة لحد لما قدروا إنهم يمسكوه ويضربوه، وفي النهاية قدروا إنهم يقتلوه. المصريين القدماء كانوا بيؤمنوا بثالوث مكون من إيزيس وأوزوريس وحورس، وإن أوزوريس قام في اليوم الثالث. وحاليا المسيحيين بيؤمنوا بالثالوث، الآب والابن والروح القدس، وبيؤمنوا إن كل واحد فيهم إله، يعني الآب إله والابن إله والروح القدس إله، وإن الآب مش هو الابن مش هو الروح القدس، ومع ذلك هم مش 3 آلهة، هم إله واحد فقط. بيحاولوا يحلوا معضلة إزاي 3 مختلفين وفي نفس الوقت هم إله واحد مش 3، فبيقولوا إنهم مثلا زي المثلث مكون من 3 أضلاع أو 3 زوايا، لكن هو في النهاية مثلث واحد فقط. لكن الأساوسة تقريبا نسيوا إن كل ضلع من أضلاع المثلث ما ينفعش يكون مثلث لوحده، بخلاف الثالوث اللي هم بيؤمنوا بيه، الآب إله كامل والابن إله كامل والروح القدس إله كامل، يعني مش مجرد جزء من الإله أو مش مجرد ضلع من المثلث. الغلطة اللي بيقعوا فيها معظم المسيحيين مش واخدين بالهم بسبب الثقافة غير المسيحية اللي داخلة في دماغتنا غصب عننا، ليل ونهار ميكروفونات متسلطة تدخل جواك فكر مش مسيحي. فكلكم بتؤمنوا بالتوحيد غصب عنكم، لكن احنا بنؤمن اصلا بالايه؟ الثالوث. ايه الفرق بين الاتنين؟ الفرق انا اقول لك الاب غير الابن، واضح قدامي كده الاب غير الابن صح؟ والا لو كان الاب هو الابن يبقى النقطة دي انطبقت على دي، يبقى خط ما بقاش فيه الله. الاب غير الابن غير الروح القدس، ده الايمان المسيحي، بس ال3 واحد في الايه؟ في الجوهر. عشان يبقى فيه الله لازم يكون فيه ايه؟ اب وابن وروح قدس، ما ينفعش غير كده. في حاجة بتتعمل في الكنائس الأرثوذكسية والكاثوليكية اسمها سر الشكر أو القربان أو الإفخارستيا أو سر التناول، وهي إن القس يخبز فطيرة أو خبز بطريقة معينة، وما ينفعش إن اللي يخبزها تكون امرأة، لازم رجل. وبعدين يجيب الفطيرة دي ويقرأ عليها بعض النصوص من الإنجيل والصلوات، ويقول: الآن تحولت الفطيرة إلى جسد الرب بالحقيقة، ويؤمر أتباعه بالسجود للفطيرة. ونفس الكلام يجيب كاس خمر مخفف بالماء ويقرأ عليه بعض النصوص من الإنجيل والصلوات، ويقول: الآن تحول كأس الخمر إلى دم الرب بالحقيقة. وواحد من اللي في الكنيسة يمر على الكاهن عشان ياكل جزء من الفطيرة اللي خلاص أصبحت جسد الرب، ويشرب من كاس الخمر اللي أصبح بالفعل دم الرب. وبيعتقدوا يقينا إن الفطيرة والخمر تحولوا تحول حقيقي إلى جسد ودم الرب، مش مجرد تشبيه ولا مجاز. عشان كده لو سقطت ذبابة في كأس الخمر ما ينفعش إن الكاهن يرمي كاس الخمر على الأرض، لازم يشربها بنفسه، لأن الخمر هو دم الرب وما ينفعش نرمي دمه على الأرض. ولو قطعة فطير وقفت في فمك ما ينفعش إن أنت تدخل صباعك وتشيلها، لازم بلسانك، استخدم لسانك وتأدب مع الرب. لأن احنا بنقول جسد حقيقي، دم حقيقي. احنا بنقول أكتر من كده في الليتورجية، بنقول نسجد لجسدك.
ده لو ما كانش جسد حقيقي نوطي ليه أساسا؟ نسجد لدمك الكريم. ده احنا بنقول اسجدوا بخوف ورعدة. ليه؟ لأنه جسد حقيقي ودم حقيقي. الشماس بيقول ارفعوا عيونكم نحو المسبح لتنظروا جسد ودم عمانوئيل، الملائكة واقفين مرعوبين. دي مش تهيؤات عند الكنيسة، ده تسليم. دي حياة الكنيسة 2000 سنة، ان المسيح معانا، بنبقى فرحانين في منتهى السعادة ونقول عمانوئيل إلهنا في وسطنا. احنا مش بنغير من الرسل اللي المسيح كان وسطيهم، احنا المسيح كمان وسطينا. وبإيمان الكنيسة ده جسد حقيقي ودم حقيقي. الله المتجسد يؤكل. ما دام تجسد ممكن ايه؟ ساعتها اللي بيؤكل لناسوت بس ولا ناسوت بتاع باللاهوت بس كده. انسان بسيط معناها بنقول ده جسد الرب ودمه، يدخل يتناول بمنتهى الخشوع، وده شعبنا كله كده، من غير بقى ما يسأل كيف يتحول الخبز والخمر إلى جسد الرب ودمه. لو عجبك الفيديو ممكن تعمل لايك وشير وسبسكرايب عشان توصلك كل الفيديوهات، ولو حابب تدعمنا بتبرع بسيط ممكن من خلال باتريون، والرابط في وصف الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.